مرحبا حبايبي صغار. اليوم بدنا نحكي لكم قصة سارة تساعد أمها. استفدنا من القصة إن الواحد يرد على أمه أو يسمع الكلام. سارة فتاة صغيرة وجميلة تحب أمها ووالدها كثيرا. ويرن جرس الهاتف. مرحبا، من؟ أهلا خالتي، متى؟ حسنا. وتركض سارة إلى أمها فرحة. ستأتي خالتي وأولادها بعد ساعة يا أمي. الأم: جيد، سأصنع كعكا لذيذا. تفرح سارة كثيرا وتصر على مساعدة أمها. وتبدأ الأم بصنع الكعك. الأم: حسنا ناوليني كل ما أطلبه منك يا عزيزتي. سارة: أحضري علبة السكر. وتسرع سارة، ولكن توقع سارة العلبة وينسكب السكر على الأرض. لا تقلقي يا سارة، أعطيني صحنا كبيرا. وتركض سارة، ولكن توقع عدة صحون على الأرض وتنكسر. تدرك سارة خطأها وتعتذر قائلة: أعدك أن أكون حذرة في المرة القادمة يا ماما.